السلام عليكم. وعليكم السلام. الشيخ حمزة، مساء النور. الله يبارك فيك. مناس اخويا. بحال هكاك عيان شوية وصافي. شكون معايا؟ الله يجزيك الشفاء. معك رشيد شريك. اهلا اهلا، هذا الراجل. كيف يا اخويا، لاباس؟ واي هاي هاي هاي. ما الصحة؟ والله الا يلا دخلت للدار بالله. اسمع الصوت بالي راك ناعس. خير رشيد، ال réseau كيتقطع عندي شويه. كتسمعني مزيان دابا؟ لا، كنسمعك دابا اخويا. انا جا وقلت المهم كنت ما موضحها لا في شي فيديو. ولا يهمك. شوف. دابا بغيت دير هكا، صعدات معايا في الوليدات شي حوايج زعما تذكرهم، انا غنقولهم لك. خليهم، انا غنخويا كي قلت وخليهم غير بيني وبينك. ماشي مشكل اخويا، الدنيا هاني. بحال ديال الوليدات، زيرات معايا الزيره ديال الوليدات، بقاو عندها شي وثائق في الدار، ال passeport ديالي، جوج باسبورات، الحالة المدنيه، بقاو عندها الوراق ديال الصور ديال البيروات ديالي، بقاو عندها الصور ديال الدار عندي في طنجه، عندي الملفات بقاو في الدار. ملي شاف داك الفيديو قالت لي ما عندك حتى شي حاجه. تصور الملفات ديال الناس تعرف شنو المسؤولية ديال الناس. ولكن هذاك الحماري فاش دير واحد التوصيل انها هي خلصت 20 مليون. انا غنمشي معك دقه دقه وندير كل حاجه، غير عطيني ودنك مزيان. ماشي مشكل اخويا رشيد. بالنسبة لهذاك المبلغ ديال 20 مليون اللي كتقول ديال clinique جراده، هذاك الشيء كله كذوب. لقاش clinique جراده تخلصات فيه 10 مليون و400 الف فرنك. 10 المليون و400 الف فرنك او لا 10 مليون و600 الف فرنك. ولا عنده شي facture اكثر من هذا الشيء انا نجي نخلصها ليه بال triple. يلا 10 المليون وشي 600 الف فرنك. ولا كذبتيني ولا كذبني هو ذاك الحيوان ولا كذباتني. وهذاك التوصيل منين جابو؟ انا جاك دقه دقه، انا جاك دقه دقه. الا كذباتني في هذا الشيء كله على mutuelle، انا محامي وعندي تعاضد ديال العمل لهيئة المحامون المغرب، عندي mutuelle ديالي اللي دفعت لها ال dossier، دفعت لها les factures. تعاضد ديال العامة. التعاضد ديال العامة لهيئة المحامون بالمغرب. انا الى خلصت 20 راه كنت غادي نكون دفعت 20 باش ردوها ليا. علاش هي مخلصة 20 وانا دافع 10؟ واش هي خلصت ديك ال 20؟ عطات ديك ال 20؟ 10 اللي خلصات 10 مليون فقط. دوك التواصل اللي حققتي فيهم مزيان. راه ما كاينش 20، راه كاينه 56000 درهم وكاينه 40000 درهم وكاينه 6000 درهم. 56000 درهم و 10000 درهم؟ لا، 56000 درهم و 40000 درهم و 6000 درهم، ما كايناش 20 مليون. شتي؟ فمك عامر الا كانت عامر 20 يعني هذيك 56000 درهم كتعني 5 د الملايين و 120000 على 4 د الملايين. 40000 درهم. 10 المليون وشي حاجة. هي وهذيك 10 المليون هي اللي خدا la clinique ديال جراده. هي اللي خدا فقط. راه عندك التليفون ديال clinique جراده، راه la comptabilité كاينه تما، نديرو محضر معاينة ونمشيو نشوفو شحال خلصات. ودابا لا، دابا الا كانت تعطيها 20 تعطيها 40 مليون. هاكا. هذه الاولى. ثانيا بالنسبة ل Centre Nord شحال كانت خلصات هي؟ 80 مليون. قال 80 حصص. شنو هو؟ قال كيداروا حصص، كل حصة ما نعرف شحال كدار، يعني في المجموع 80. خلص 80 مليون. قالت انا خلصت لي 80 مليون اللي عطيت عليه، وكل شهر ب 10 المليون كدار. انا Centre Nord جلست فيه 7 شهور وخرجت. اخر facture خلصتها هو البارح، انا خلصت الشيك ديالي هو عندي فيه 52000، 52000 درهم. هي خلصات عليا الشهر الاول والشهر الثاني فقط. الاول والثاني. الاول والثاني. اللي خلصت في النور. اللي خلصت في النور، وغنصيفط لك التليفون ديال Centre Nord بغيت توريه لهم، وريه لهم، ونعطيك سميت السيد اللي مكلف بالمدير المالي السي مجدولي. يقول لك شحال خلصت السيدة. هذا كلشي باين، ما نكذبوا على المية. هاد النور ما عرفتش فين كاين، هو ماشي في بوسكوره. بوسكوره، كاين بوسكوره، Centre Nord بوسكوره. وهذاك الاول اللي عطيتوه داكشي ديال 10 د المليون. الدار البيضاء، الدار البيضاء، clinique جراده في الدار البيضاء. اييه جراده عندك كاين صح. الوازيس في الدار البيضاء. الوازيس. مخلصة فيه 10 المليون. ولكن la mutuelle واقيلا غتكمل ديك 10 الاخرى باش تكمل 20 ولا لا؟ كاين غير 10. لا، ما كايناش، كاين غير 10. 10 اللي كاين. فقط. وهذا تقول لي لا، شتي اجيا، شتي الا كان هذا الشيء صحيح، هذاك التوصيل اللي هز هو الا كان هذا الشيء صحيح والتوصيل ما فيه، راه كارثة هذا الشيء غادي. شحال فيه التوصيل؟ انا شوف، راه اقسم لك بالله الا مخلصة 10 المليون. هي اللي عطات. فقط. ولا جاب شي facture اخرى ديال الجراده فيه 20 مليون. وديك 7 شهور خلصت فيها 20 مليون فقط، 2 شهور، شهرين صافي. شهرين فقط. ها centre، راني قدام centre نور دابا. داكشي الاخر خلصتو انت والعائلة ديالك؟ خلصتو انا والعائلة ديالي. قسما بالله الا كنطلع الفوق كنبغي نخلص كنلقى الاخ مشى سبقني نخلص انا. مسكين النائب. لا، السيد وكيل، هو وكيل الملك. هي وكيل الملك وفيه النفس وما راضيش لعائلتكم اصاحبي، راه عائلة كبيره. قسما بالله الا كيجي خدنا عليا وكيطلع يخلص، ملي كنجي راسي نبغي يخلص كيقول المدير سير بحال هكا، رجع نخلص. شكون يخلص؟ رجع خوك عبد خلص عليك. شوف، من الاداب بعدا، من الاداب ان المراة الا كتعرف العشرة وكتعرف الوليدات ما نشدش الوثائق ديال الراجل. اش بغيتو؟ حشومه. نشد الوثائق ديال شوف السي حمزه. انا راني برزقي، راني عندي قهوة في خريبكه كاينه في شارع مراكش في ال coin، من احسن القهاوي اللي في خريبكه اللي كيدخلوا روسيطات واعرين، سميتها قهوة جعفر. دخل ال site سيدي دير قهوة جعفر وتشوفها. والحمار نايد كيهضر كيقول لك نشوفوا ليه المحسنين يجمعوا ليه. انت كاع شوف انت الحمار راه لا حصان هذاك الشيء. وتصور عندي، شوف انت كديري انا كنخبع تهضر كنخبعها. عندي قهوة جعفر كتدخل الروسيطه ديالتها، قسما بالله 22 درهم شحال كتبقى ليا فيها. مزيانه. صافيه، فيها 8 خدامه وثلاثة السربايه وجوج كيخرجوا على برا. يعني القهوة اللي سولتي في خريبكه قهوة جعفر يقول لك classée من القهوة الاولانيين، عندها السجل التجاري ديالها منذ 1998. من 98. من 98 عندها السجل التجاري ديالها. انا كانت عندي agence location ديال الطوموبيلات فيها 19 طوموبيل عندي في ال parking، بعتها. عندي دار ديالي في طنجه اشقار على البحر من المواقع الممتازه، القصر ديال الملك وديال الملك السعودي جوج بيهم، بيني وبين قصر الملك السعودي وبيني وبين قصر الملك سلمان 400 متر. عندي داري محمديه. راه مشات ال sécurité في المحمدية بتدور معاه، قالت لي يقول لي راه كيجيب الدريات. وراه مشيت عند ال sécurité، حيد كاسكيتو من راسو تيقول يا عار الله راني عندي الوليدات، راه ما قلت لها والو، راه بقات كترشيني. Les sécurités كاملين، ثلاثة sécurité تما، ملي دخلت اول مرة جيت جاو عندي ذاك الاستاذ، راه جات عند المدام راه كتحاول تهضر مع فلان ومع فلان ومع فلان، راه واحد اللي كيشد هو ذاك مفصي، راه ما عرفتش بقى كيقول لها. مشيت عنده قال لي خويا راه سولاتني، كيجيو عنده صحابو في الدار هنايا عادي. كيحاول. ولا اش دخلنا لهذا الشيء كلشي؟ واش انت هذا المسار الفني ديالك غتصاوبيه بهكا؟ حتى انا مريضه، اش غنقول لك، خليني ساكت، راه مريضه مريضه، elle est malade. شوف، عندي دار في طنجه، عندي داري في المحمدية شارع 168 مليون من عند خارج الطاهر ديال الكتبيه، من احسن المواقع اللي في المحمدية هي ديك الدار ديال كلشي وايلي. كلشي وانا كاين واخد راه الا انا نصيفط كاع العقد كاع تشوف، ما عنديش مشكل. ماشي مشكل. عندي جوج appartements ديالي في مراكش من احسن المواقع، شاريهم في 2008 مكريين، كيدخلوا لي 5000 درهم في الشهر ديالي. عندي بيرو في وسط الدار البيضاء من احسن المواقع، هي واخده البيرو في premier étage، عندها البلاطو واخد دايرة ال société ديالها شاده في premier étage، انا واخد في ال deuxième étage، واحد فوق واحد، شاري من عند براده في 2010 شاري ب 98 مليون. عندي قلنا l'appartement والقهوة والدور ديال طنجه، الدار ديال طنجه والدار ديال المحمدية، وعندي البيرو. واش اللي عنده هذا الرزق هذا؟ وقسمت لك بالله لا خليه هو الحمار، راه قالوها لي الناس، قال لي السيد بايع وشاري معاها. ومخلص. ونزيد نفس حمزه. شوف، اعطيني ودنك وتسمح لي اذا برزتك شي شوية. لا لا، ماشي مشكل، مرحبا. شوف، تسول عليا في نقابة المحامون شكون اللي كيخدم اكبر اتعاب. انا معروف في مدينة خريبكه واحد السمية كيقول لي زارا ديال المحامون. انا معروف بزارا ديال المحامون، زارا يعني كنخدم نخوه. انا هو المحامي الخاص ديال حميدو الديب ديال طنجه. انا محامي ديال كبار تجار مخدرات، كنقولها وكنفتخر بها وكندخل بها في الناس. لا لا، محامي هذاك من حقك. انا محامي، راه نوب على الاسرائيلي، نوب عليه، نوب عليه. من طبيعة الحال. كنوب في طنجه منذ سنة 2000 وانا خدام في طنجه ومعروف في طنجه باكبر الملفات. قول لي. اتمنى بالله وتعيط لطنجه تقول لهم. واللي كيجي اكبر ملفات، عيط اي قاضي، اي كاتب، اي شاوش، يقول لك أستاذ رشيد شريف. قلت لك اخويا رشيد. نعم اخويا حمزه. شحال من خويا عندها؟ عندها خو واحد، خوها ما كيقرب ليها وما عمرو يعيط لك وما عمرو يتشكى عليك وما عمرو ما يهضر معاك بهاد صنف. واتصلوا بيا شي ناس من الدار البيضاء، قالوا لي 4 السنوات هذه بقى فينا الحال، لقيناها في عين السبع، وقال لنا واحد الصغير معانا مشى تجرأ، قال لها كاين شي جديد، هذاك شي عادي، قال لك والله الا دفلات عليهم الطوموبيل. لا، شوية مفلسه مفلسه مفلسه، والله ما كذبتيش. شي الناس كلشي هنا في كازا اللي كنعرف كيقول لك سيدنا قال غير معقول، السيد راه ما زاد حتى حاجة من راسو. شي المسالة ديال انا باش عطيني وراقي و passeport شي. لا. كنعرف. لا لا، عادي عادي، لا واخويا لا. شوف، وانا شوف، خليها، انا كنقلدك، خليها مسجله عندك. ولا كانت عاطيه 80 في 20 هي 100، اقسم لك برب الكعبة تغدا نصيفط شي في 200 مليون. شو عاطيه؟ خلع شتها، عاطيه 10 في الاول و20 في الثاني، هي 30. وما توصلش 30، عاطيه 10 مليون في الاول وعاطيه 12 او لا 13 في الثاني، وها centre نور يجيو يجي يدير تحت اللي يعجبو. ما كملتش هذيك شهرين كامله. خلصت شهرين الاولاني، خلصت شهر، دخلت 18 10 18 10 18 11. لا، حنتي الشهر ب 10 المليون قلتي لي. وما كايناش 10 في ال centre، الله يهديك. حمزه، ما كايناش. باش ما كاملاش، بدات هذيك 10 ما كامله. وما هاد الثمن ما كاينش في ال centre. اذا ال centre ديال النور ملي كنت فيه ما كنتيش كتعالج ب 10 المليون للشهر، ما واصلهاش. ما عمر شي مخلوق جات تعالج ب 10 مليون في الشهر، واخا يطلب جميع انواع الخدمات، شتي، واخا يطلب مثلا المدير يفتح حداه ديال النهار، ما غيوصلش 10 مليون. Donc هذاك الشيء ما كاين، وخلصت شهرين باقل. شوف، le plafond اللي كاين في centre نور هو 60000 درهم. شي كتطلب جميع الخدمات، كتطلب جوج فرامليه وكتطلب جوج ديال الصوانيه وكتطلب كذا وتطلب كذا وتطلب كذا، كتوصل 60000 درهم. 60000 درهم يعني 6 المليون في الشهر. 6 المليون في الشهر، وقول هذا الحمار ديال ال schizophrène عيط ل centre نور وطلب ال devis اللي عجبك، طلب ال devis في جميع انواع الخدمات وشوف شحال يعطوك في ال devis ديالو. الا ما عطاوكش 6 المليون قول ليه وجا وجاك. ما كايناش 10 مليون نهائيا، وما عمر 10 مليون تخلصت في الشهر. قادرش يخرج لك فاس، كيهضر وكيقيس واخا هكاك، ولكن ما خاصوش يركب على هاد القضية ديالها باش يدوز لك نتايا. هذا اللي بقى فيه الحال انا. شوف. نخلص. سيد. عطيك 5000 ولا 10000 درهم، نقول ليه. سيد، شوف. نقول ليه. سيد مشى عندها وعيطات ليه ودبرت عليه باش يلمع عليها الصورة ديالها، ولكن انا خويا رشيد مادام هو كيبين التواصيل، لو كان عندي انا غير توصيل واحد كيثبت ان نور ما كتوصلش ذاك القدر في الشهر، فراه يا سلام. واخا سي حمزه، ما كاين حتى شي اشكال. توصيل واحد فقط. تسنى تسنى، خاصك توصيل واحد. واحد بركه. انا بس عايز غندير لك devis، انا غندخل دابا ل centre نور غنشوف كيفاش ناخذ شي devis من تماكين ديال، واش نقول لك، ناخذ devis ديالي انا ولا ديال شي نشوفهم. مثلا انت نقول واحد السيد عنده واحد الحالة بحال ديالي، عطيني ال devis ديالو ونعطيه السمية والسميه ديال شي شخص مستعار. ونصيفطو لك ونقول لك هاد ال devis ديال centre نور، ولا عيط centre نور ولا مشكلة 10، نقول ما كايناش 10 مليون، والله ما كاين. واش هذا حمقين هذا وحق الله. قسما بالله ما كاينه، وانا كنت انا كنتحداها، الا كانت مخالفة 80 في 20 هي 100، انا نعطيها 200 مليون ديالها. وخويا رشيد، المهم حنا معاك قلبا وقالبا. الله يرحمك. وانا راه عطيتك قلبي، عرفتي علاش؟ لان احيانا كتجيني مكالمات كيديه، كينوض واحد يصيفط لك واحد على انه هو ذاك الشخص نتاع الصيفو ويعطيك معلومات مغلوطة ويلحق في الحفره. فهمتيني دابا اش باغي نقول لك؟ لا، انا عيطت لك بالتليفون ديالي ولا نكثروا ولا غتخرج لك رشيد الشريفي، وهذه النمرة ديالتي منذ سنة 2000. لا خويا، انا تايق فيك وعارفك ما باغيش، انت ما كنتي باغي لا الشوهه لا صداع لا والو، ولكن شوف. شوف شوف سي حمزه، راه النخاع الشوكي عندي، وبشهاده الاطباء تيقول لي ما خاصكش غرام ديال الاعصاب. Une fois كنتعصب خاص تشوف خالتي كي دايرة، يديا كيتكمشوا ليا. لا لا، الحمد لله، لا عطي الخاطر راسك. Voilà، اصبعي كيتكمشوا وما كنبقاش نبقى ندير la marche. دابا اللي كندير la marche انا شي شويه. الحمد لله. وما كنقدرش نبقى ندير la marche. Alors النخاع الشوكي ما خاصوش العصب. اودي كنضحك انا بمراكش. نعطيك واحد القضية اخرى، لدرجة انا عمري ما كنت نسمي كيف. لا لا، الا كان الكيف راه كيصوتوا على الدراري الصغار باش يبراو. voilà، الطبيب قال لي بقى تكمي الكيف لحقاش مزيان تهدئه النخاع سميتو، وليت في العشية كنكمي الكيف ما كتب على الفوق. شوف في لاحتك الوقت. ونكذب عليك انا هكذا، انا ما كنخبي، suis transparent، انا شفاف، ماشي هذاك الجاني، ماشي كلشي. خويا رشيد قال هو راه ما نعرف شنو دارت ليه باش يستقبل الضيوف ديالو، وفرت ليه ما نعرف فاش، ولكن داكشي ماشي هو المهم، داكشي ماشي هو المهم اصلا. ما كايناش شي مراة كتنكر، احنا العيالات ديال المغرب كنعرفوهم الاصليات ما كيديروش هذا الشيء نهائيا. وهي كتقول بان كاينه اشياء وتلقت وعاود تلقت. قال لي واحد السيد، هذيك السيدة من 2015 بدات كتغير. من 2014 بالضبط، 2014 فعلا. وهي فعلا كانت في الذمة ديال شي اردني. خليني ساكت ما نقول لك والو. ولا قالوها لي الناس، انت ما قلت لي والو، هادشي جاني من الصحراء، هادشي جاني من الصحراء. صافي حمزه، صافي فراسك. وسير سير ارتاح ليا مع راسك، والقضية ديال ال passe وراقك وداك الشيء هذيك بقات بيني وبينك، مسائل الاخرى غادي نعرف كيفاش نرد عليهم. ربي يخليك اخويا. شوف راسك، عطي الخاطر راسك، عطي الخاطر راسك، واسمع خبيرات زوينين وارتاح مع راسك، وعرف بان التاريخ هو اللي غادي ينصفك، ماشي حمزة او هذا وهذا. قلت لهم ديك المرة خلي الناس تعرفوني وخلي التاريخ وخلي سيدي ربي حق لا اله الا الله. وانا ماشي في مصلحتي باش نجبد ان خوك هو اللي باغي تجبد هي وباغي يرد الاعتبار للعائلة. المصادر ديالي ما كنجبدهمش، انت كون ماشي خوه ما نقولهاش ليك. الله يرحم لك الوالد. وتا هو ما عمرني سمعت صوته ولا والو، غير واحد السيد. واش شهادة الحق والسلامة هادشي اللي كاين. قلت غير الصراحة. الصراحة راك ضميري مرتاح، وما انا ما نقدر نشد انا باش نكذب ولا باش نشهد زور ولا باش هادشي معروف به. وتحياتي لك اخويا رشيد، ربي يخليك، الله يجيب الشفاء، ربي يخليك اخويا، الله يطول عمرك، تحياتي لك. الله يخليك وليداتك. يلا التليفون بيناتنا اخويا، ربي يخليك. ان شاء الله.